يا روح هيا للجمال تحضري، بالشعر غني، بالمحبة أبشري، فاليوم نور بالحروف المنتدى أستاذ شعر قد عنيت الزوقري. الأستاذ شعر الزوقري شاعر لمني جميل صغير. شكرا للأستاذ الشاعر علي السندي الشاعر الألماني. مساء مفعم دفئا ونبضا يعانق حسنا ماض وحاضر، تحلق بي على شرفات حرفي متى جاشت محيطاتي مشاعر. هنا تنساب أشرعتي لحونا فيسبح في فضاء الله شاعر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كلا باسمه وصفاته. مشاركتي اليوم بقصيدتين، نبدأ نلطف الأجواء بقصيدة غزلية والأخرى صلاة الدموع، أهديها إلى الشعب اليمني بمحنته الذي يعاني منها، ونبدأ بقصيدة غزلية. أيا قمرا دنا يوما إلي بطرف ساحر عذب المحيا، وقد بادلته الأشواق سرا إذا أبدى من الأشواق شيا، فأمسى الدمع في عيني سفينا من الحب الذي قد بات فيا، لمن يشكو هجير الحب قلبي إذا ما هاجت الذكرى علي. نهاري متعب والليل ساج، كأن الليل أمسى صرمدية، فما أضحت حياتي غير وهم، بكف الريح ما يذرو نديا، يسافر في طويلات الليالي خيال حائر صب لدي. يا منية النفس ما للنفس ضامئة إلى رحيق الهوى رفقا بمضناك، هلا رحمت فؤادا ذاب من وله، إن غبت لحظا عن العينين أشجاك، لا تمنع الوصل كاد الشوق يذبحني، فإن فعلت تناهى مدمع الشاكي، فإن فعلت تناهى مدمع الباكي، لا تجعل الصد ما يقضي على أملي، فإن حياتي زهت تزهو بلغياك. خذي فؤادي فقد أزرى الغرام به، إلا حبدر من الآفاق ناداك، جودي علي بهمس بت أعشقه حتى الثمالة من بالصمت أغراك. وحسرتاه على حسن مكثت به، إذا استبد بحالي رام إهلاكي، حسبي أنادم آهاتي وأرشفها، لا طبت عيشا إذا الهجران أضناكي.
يا غادة الكأس ذاب الكأس من وله واشتد وجد الذي يسعى لرؤياك ما كنت أنسى ولي قلب بهم تزجت لواعد الشوق تحيي فيه ذكراك وقد سكبت عبير الحب في خلدي دع الملامة حتى الموت أهواك حاولت أنسى ولكن مهجتي بعثت خواطر الشوق تشدو فيه مغناك لو تسألين دمي ماذا يجيش به لقالت النفس ما للضيم رياك فلترحمي مهجة ذابت وأدمعها تنساب حتى نما غصن لأشواك أما تريني صريع الحزن منتحبا مضرجا بعذابي كيف أنساك كانت حياتي قبيل اليوم مشرقة واليوم أمست حطاما كيف رحماك لا تهجري قلبي المشبوب يا أملي فإنه قد قضى والسحر عيناك يا منية النفس ما بالبدر من مرح كلا ولا الشمس إذ يبدو محياك لو خيروني بغيد الأرض ما ارتشفت نفسي نعيما سوى سعدي بنجواك دع المغادير فيها كل معجزة عسى يرق القضى للمدمع الشاكي أعطاك ربي من الأخلاق أكرمها وذلك الطهر والإسلام رباكِ